everyone and welcome back. This is Iman and this is Sarah. and we are احنا بنسهل الحاجات اللي لما بنسمعها عقلنا بيعمل ايرور 404. زي ايه؟ زي الهوموفون، زي الفريزل فيربس، زي الايديومز والهارد ووردز. وفي كل حلقه هنتكلم عن حاجه منهم. النهارده هنتكلم عن ايه؟ قبل ما نبدأ حلقتنا هنتكلم عن الحلقة اللي فاتت. كان عندنا ايديوم كنا عايزينكم تجسوا معنى الايديوم ده في القاموس، وهو burn through money. burn through money معناها to spend a lot of money. أول كومنت كان على يوتيوب كانت إيناس، صح؟ برافو إيناس، يا ريت نسقف لها كلنا. نبدأ بقى حلقتنا النهاردة. يا ترى هنتكلم على إيه النهاردة؟ ما تيجي نشوف. Sorry. 1 متر كده بعيد شوية. هي كورونا فيروس which is COVID'19. طيب ايه كورونا فيروس ده؟ طبعا قالب الدنيا. ليه سموه كورونا؟ عشان الفيروس على شكل كراون اللي هو تاج. طبعا كورونا فيروس عامل بانيك اتاك للناس كلها. الناس كلها خايفة، ما بقاش في هاجز، ما بقاش في كيسز. Thank you. Okay. بلاش بوس. كلهم بيستخدموا بقينا بنستخدم ماسكس، gloves and hand sanitizer and of and course alcohol. عم ايدك الله. لا مش خلاص يا عم، اتكل على الله بقى. خلي ايدك جنبك لو سمحت. روح سلم على الحنفيه الاول وبعدين ابقى سلم عليا. طيب اللي بيكاتش الفيروس ده بيعملوا فيه ايه؟ بيحطوه في quarantine. عن الناس كلها عشان ما يعملش infection فيضطر يأذيهم. طيب ايه السيمبتومز اللي ممكن تظهر عليه؟ You will have a pain in your head. You will get a bad headache actually. So I have a splitting headache. splitting يا امان. splitting اخرها ing يا امان. If the word ends by ing, you have to drop G. So you have to say splitting, not splitting. وطبعا he will breathe heavily. يعني مش breathe لما الأمورة الصغيرة لسه بتقول. Actually يا امان في فرق ما بين breathe و breath. breathe is a verb. For example, they breathe heavily. But breath is a noun. For example, I take a long breath before I talk. Okay. Got it, yes. وبعد كده هيجيله dry cough ومعاهم شوية أعراض كده يا بوحة. ويحصل له حاجة من الاتنين. Have clean bill of health, which says he's healthy. وده depends on his immune system. لو مناعته قوية هيبقى on the mend, which means recover from illness أو لا قدر الله. Have one foot in grave, which means رجل برا ورجل جوه. هينزل غلط. He's going to die. And بعد then كده هيتكل على الله we kick the bucket أو he will pop his clogs, which means to die. آخر حاجة محتاجين نعرفها في الابيسود بتاعتنا النهاردة، في proverb بيقول eat an apple a day keeps the doctor away. وده اللي المفروض نعمله، مش eat apple، لأ. To protect ourselves, use hand gel, use hand sanitizer, use alcohol, use masks, use gloves. Don't shake hands, don't kiss, don't hug. الموضوع مش صغير. وطبعا آخر حاجة stay safe, stay home. قعدتنا هتطول بس ممكن نستغلها صح. هحط لكم في الديسكريبشن لينكس لسايتس كتير جدا ممكن نتعلم منها وفيها حاجات كتير فري. عندنا تاسك النهارده ايمان هتقولها. تاسك النهارده صغيرة، عايزينكم تخمنوا معنا to be black and blue and to take a tumble. لو عرفتوا اكتبوا لنا في الكومنتس، واول كومنت صح هيبقى معانا المرة الجاية. ولو عجبتكم الحلقة ما تنسوش لايك، شير، سبسكرايب. See you. Bye.